يا مين يقول لي سبب الحب كان ايه بالقلب ولا العين؟ في ناس تقول القلب وناس تقول العين. يا مين يقول لي سبب الحب كان ايه للقلب ولا العين؟ في ناس تقول القلب وناس تقول العين وناس تقول الاتنين. العين تجيب الغلط على القلب والقلب يجيب الغلط على عين. العين والقلب راحوا لقاضي الغرام الاتنين. دخلوا المحكمة سوا القاضي وقف ما بين الاتنين. العين تجيب الغلط على القلب والقلب يجيب الغلط على عين. القاضي حكم وبرأ القلب وجاب الغلط على عين. قالوا له ليه يا قاضي الغرام؟ قالوا له ليه يا قاضي الغرام برأت القلب وجبت الغلط على عين؟ قال القلب مهما كبر، قال القلب مهما كبر عمره ما يسيع اتنين. لكن العين بتعشق، لكن العين بتعشق. بين الرجال 1000 ومن النساء 2000 حبيب وقابل حبيبه. في النهار الاتنين قعدوا يعيدوا الكلام، قعدوا يعيدوا الكلام. بكم سوا الاتنين. انا بسألك يا اللي معانا بينا فكر وسمعنا السقف اهو. احنا معانا عسل عليك.